سمعك الصوت؟ نعم. بدي احكي لك عم بلعب فيه. بدك وريني بسرعة. شو بدي وريك وانت ما عم ترضي توريني؟ لك يعني ما بدك؟ لك ما بدك يعني؟ لك عن جد لك والله زعلتني. ما توقعت انك ما توقعت انك تفشلني. ماني مفكك بس انت كمان ما توقعت تفشليني. لك والله ما راح فشلك. يلا طيب افتح الكاميرا. لك راح افتح لك مو الكاميرا بس، راح افتح لك كل شيء. يلا طيب بس بلشت انا. كيف بلشت عم تتخوت علي يعني؟ لا بلشت. شوف لك والله كذاب. خليني اشوف. طيب شوف طرفه يا اخي. هيا لك والله ما في شيء. ولك عيب عيب يلعن دينك، عيب عيب عيب، الله يفضحك الله يفضحك الله يفضحك. خروف يلعن ابوك. خروف. استحي يا زلمه استحي استحي، عمرك عشيتك قديش كبرك انت؟ اي ولا سلحه سلحه، الله لا الله لا وردي الله يفضحك. ارجع لي. مرحبا. لك يا الله مسكاك. النظارات لك النظارات عليك يا الله مسكاهم. مسكاهم عليك النظارات. حياتي قلبي والله. كم عمرك؟ من الأردن والله. من عندي. لك على راسي أهل لبنان. لبنان. شو اسمك انت؟ اسمي حنين. حنين. على مش هذا اسمك حلو يا كل واحد. لك حبيبي والله اشتقت لك. الله يخليك. لك والله العظيم تغنيني عن كل الدنيا كلها. جواز ولا بعد والله مطلقة. انطلاق. ضرب الأكسفين. يعني اكلتي تقدر يروح عبد الله. لك ايه بحضره، هو دايما بيطلع معي على اليونان. عن جد؟ اه والله. على اليونان. والله ما في شو. قديش عمرك؟ 20 سنة. 20. بعدك صغير. السن على 18 والله. ايه بدري والله. وعندك اولاد؟ عندي ولد صبي. عندك ولد صبي؟ كيف ركز معك هذا؟ لك والله بستحي. صوتك حلو. وجهك حلو. فرجيني انت الأول. انا فرجيك شو بدك تشوف وجه التحتاني؟ التحتاني ايه؟ فرجيني على وجهك الاول. لك راح فرجيك مو بس وشي، وحياة ابني رائد. يا ابوي. لك حكيت لك وحياة ابني رائد. الله يخليك. وانا عم بقول لك وحدات عيون. فرجيك. فرجيني انت وحياة الكلب زوجي سيف. وحيد جوزك. شو هاي مقص؟ ما عم تتعب. لك يلا بسرعة. شو
دقيقة بس والله، دقيقة. يسعدني. كل عام وأنت بألف خير، كل عام وأنت أمي أخوي، كل عام وأنت حياتي، كل عام وأنت مين هذا؟ اوكي عيد ميلاد كايد؟ هسه بدي. الكافيه ديك لا والله. والله بدي أحط سيف طب بدي احكي لك شي. وحشة. مدينة حسك شاب. شخصيا ديك لا والله. ومستوس. انا اوريك بكره والله. راح تشوف. طيب برجيك برجيك. الشاحن فكت الورقة وطار كل شيء يا اخوان، فضحنا. لك يا رائد يا ابني، يا ابني يا رائد. ويا زوجي سيف. اخ بس. انا ولدك وسيف جوزك زمستي علينا. ولا ما انتوا بالبث، انتوا قاعدين على الفاضي ولا لازم نشمل؟ يا زلمة وطي شوي انت. دقيقة يا رجل، لا تبعبص، مو هيك. خلاص على شي يا زلمة. مقربك ولا شي. اذا مش مقرب انا يا زلمة. خوف والله مقرب. يا زلمة يلعن، لا تخليني اكفر على ربك، ماني مقرب ماني مقرب، ها ماني مقرب. ايش يا ورع؟ يلا. دقيقة خلنا نشوف هذا، سلم عليه ابو راس. ايش يا ابو راس؟ خير. بدل ما تقول لي كل عام وانت بخير واقف قبالي تضحك عليك والله. بدل ما تقول لي كل عام وانت بخير يا ردي، وكمان علقت كمان. والله انك ما تستحي والله. تحضر خرفنة الشباب، ها كيف حالك؟ فاتح لايف شكله. يلا اخوان بدي اكمل هسه. ساكت في عندكم ناس يعني، شو السالفه؟ اضربوا تشفز من الصنم هذا الولد. عاد من شقوقك والله. سلامة بخير. وانت انت بخير يا ورع يا ساقط متخبي غاد وما ودي يسولف، يقول لك انتم بخير. حبيبي يا عبده، عبده 100 مره صار قايل لك انتم بخير عبده. بس كيف الرسالة بعت لك اياها؟ هي مثبته لعيونك انت زي ما مزيد. زي ما انت اخوي. يلا على الخرفنه. يلا كيفين على التعليم؟ والله تلفوني احتمال يطفي باي لحظه. صلى على النبي. صلى سيدنا محمد ورب الكعبه. حاط عليه شاحن بس عشان الضغط. حتى تلفون عبد بيه 9%، بس حاطينه على الشاحن برضه. عادي اسحب تليفون خالد وافتح اللايف من عندي. امو اذا طفى تلفوني اخلك تفتح لايف ويطلع من تلفون خالد بس او من تلفون واحد منا واي ساق دبرها. من تليفون خالد هسه. تلفوني خالد قاعد يلعب بط. اسحبه مني. والله يا اخوان بريق الشاي انه علي جمايل وثبت التلفون علي مكيف. لازم لي تحية خاصة. لدنا عشو مثبت على الكتب. والله يا اخوان هذا الود شكله مثل نفس الصوت، انو احلى الصوت ولا هو شكله؟ انو احلى صوت ولا الشكل؟ شيعني. دقيقة. منو؟ شيع. مين هذا اللي يقول شيعني؟ وين؟ دقيقة. قلبي احمد يسعد دينك احمد. مين اللي قال شيعني؟ ابن العم. انزل. صنم عقرب. ها امدح ايش يا ولد يا رائد. ولك انا لقيت. لا تكفر يا سيف لا تكفر على البث. ايش راد الطخ عشوائي؟ طبعا الطخ عشوائي. انت ابنه وانت جوزه. يا رجل. ها يا ولد هبيلة. مين مع مين تسولف؟ انت.
لوين؟ متى ما قلت هسه صوته مين احلى صوته ولا هو؟ قلت لك صوته شيعني. هو فكرتني. اخوان والله قاعدين التليفون مو قاعد يشحن دقيقة. هي افكر في حدا كاتب. اخوان ولا في اغبى من احمد ولد نايف. انا فاتح اللايف يروح بعث لي على الماسنجر قال يلا خلص طفي اللايف تعال خلينا نلعب ببجي. يقول لك اذا انا على البث اقول لك انا والله حرقت من السرائر لا ده من يمكن قاعد زمان. يلعب ببجي قال تعال خل نحرر بوشينكي يقول حسسني انه القدس غاد. الله ينصر خلاص. ابي رائد. رائد يلا نكمل يلا نكمل ولا شو؟ ما عندي مشكلة. يلا بنات. يا عمي بلاش. سهرة صباحي بس على الله ما يطفي التلفون. بكرة عندنا امتحان هسه نفتح من عندي إذا. مرحبا. الله اورجيك فيديو مرحبا. مرحبا. وعليكم السلام. هلا من وين؟ من وين؟ والله عم أرقل. والله. والله لابقين لبعض. كم عمرك؟ والله عم جيبه. نعم. عم جيبه. جيبين. اسمع الصوت. مش فاهم ايش بتقولي. احكي لك عم جيب لك اياه. احكي لك عم جيب لك اياه. مش فاهم كيف. ليك بحكي لك كم عمرك؟ 19. 19 يعني قدي يعني. ما شاء الله. يعني لابقين لبعض والله. الصوت عندك ضعيف. الصوت ضعيف. هيك كويس. مش فاهم كيف. هيك الصوت كويس بحكي لك. كمان مش فاهم. ليك صوتك انت كتير واطي كمان. صوتي واطي؟ لا بالعكس. ليك احكي لك انت واطي. انا واطي ولا صوتي واطي؟ الصوت واطي. الصوت واطي. انا بعتقد لطيف. عماني على سكة عماني الحاجة. ليك بحكي لك تقدر تشلح. اشرح له وين تشرح. روح فرجيني. مش فاهم كيف. فرجيني. تقدر. ليك سجل دخولي بحكي لك. طب اسمع اطلب منك طلب. تقول بحكي لك تحط اصابعك بتمك حط اصابعك وين؟ زي كأنك عم تلعب. بلعب. زي كأنك عم تلعب لي. كانك تلعب لي. عم تصوتهم وتطلع. بتحس لك مش مشكلة. طب يلا الحس اصابعك 2. نعم. الحس اصابعك 2. لا لو تتحسن. وصير طلع اصوات وقول طب اشلح. اشلح لي. على الطبيعة ما هو. ماشي على مين كده تحاوليش تعيشوا. نعم. هي الشاشة. تضرب بنك السعودية. اوكي بدك شيء. طب بدي ما بدك تشلح. مش فاهم كيف.
ولا بدك تشلح؟ لا ما بدي اشلح. طب يلا. امسك هذا بس. مرحبا. معاي سكيلز. هاي. الحمد لله، كيفك انت؟ من وين؟ من وين؟ فممكن تعرف؟ فيك تطلع؟ احكي لك فيك تطلع؟ بحكي لك فيك تطلع؟ فيك تطلع؟ بحكي لك فيك تطلع؟ بحكي لك فيك تطلع؟ طب يلا بسرعة. يلا احكي لك يلا بسرعة. عشان بدك تطلع. طلع الشاشة. اضرب على الشاشة. عشان فرجيه. عشان تطلع وانت تفرجيني اياه. طب رح فرجيك حالي. لك رح فرجيك حالي. اقول شكلك مخنث، حل عن طيزي من الاخر. السماعة لفة. رجل ما وراك عمراي انه في ناس معه. مرحبا. مرحبا. كيف حالك؟ من وين؟ من وين؟ من بلد الخرفان. من بلد الخرفان. اه والله مبين عليك. علي صوتك بس. بقول لك يا خروف ابن الخروف هيك بلدكم. انت ابن اقول الخروف كل سختك خروف ومنيك. مرحبا. مرحبا. الحمد لله، كيفك انت؟ شو اخبارك؟ الحمد لله والله مشتاق لك. مشتاق عليك. من وين؟ انا من سوريا. من سوريا؟ من سوريا مو من سوريا. اهلين والله، اهلين باهل سوريا. انت من وين؟ من الاردن. انت من وين حبيبي؟ من الاردن. انت من الاردن حياتي؟ اه والله من الاردن قلبي. اهلا وسهلا فيك، انا متشرف فيك كتير كتير، باين عليك شاب حلو كتير كتير. مين الشاب؟ انا بنت. انت شاب مو بنت. مين حكى لك؟ انا حكالي، انا لحالي حكيت. مين على ابوه اللي حكى لك؟ على ابوك انت ولاد. مين على يا ابوه؟ بتسبني؟ ما سبيتك، بحكي لك على اللي حكى لك انه انا شاب لانه كذاب. ما بلغ انا اللي حكيت لك، اذا بتطلع بنت بدي اقصه وكبه. مبين عليك شي كلب. قصه وكبه من هلا. لشو بدي اقصه وكبه؟ عرفت لشو انت؟ لانك كلب. انك قال. لانك سرماية.
معليش يلا ما راح احكي لأنك معك شيء، انت حكاية، شاب متوه، ما راح اغلط في حقك. لأنك انا حكاية تربيتي المنزلي ما تصير بتسمح لي انا معي اغلط فيك. ترموتة. عوض ابو شفه. شو مرحبا، صوته؟ كيف حالك؟ فرجيني وشك، مبين عليك قمر. الكيوي مسكار. ولا الحمد لله مشتقتي لك. نعم.